اخي طالما معلم الشاورما اللي بعرفه ماله هون cancel. لا يا معلم، يكون مو معبي عينك. لا والنعم منك، بس جاهز للاختبار بالمنقودية؟ يا حبيبي انا لقمتي قصة. قول. اذا وقفت ورا سيخك؟ وزير. واذا حدا قال لك دعم لي اياها معلم؟ بتنفسن عليه. طيب واذا اجاك واحد بتعرفه؟ بكون واسطة وتقيلة. ايه دوقنا. ايه بدوقك وبروقك. ايه ليه استكن. يا حبيبي انا لقمتي قصة مذاق. يعني نفس اسم المحل، بس سيخك ظريف. شغل مدينة مو ريف. ان شاء الله يكون التوم ثقيل مو خفيف. برافو عليك، بتسقى وبتدلعها. هيك بنأمرها لك ولغيرك. هات طعمينا. تفضل. سفت لي قلبي. طيب اعطينا كفوفنا للراعي ظروفنا. شوف المنظر انو انو. شوف لي قوام التوم. اي والله شيء انو انو. قيمة التمثيل على جنب، والله شيء مرتب. طيب دقت لي البروستد والمشوي؟ لا والله دوقنا. لا والله. اوعك جماعتي انا اذا اجوا لعندك لازم تحط لهم علبتين توم. شلون اللون؟ برلون. بسم الله. والله انك مالك قليل. الله عليك. اهم شيء البطاطا، نظيفة، شرايح، مو مسلوقة. والله معلم. هات هات مشوي لنشوف، هات. عليك. ايوه ايوه. هي شاجة دارسة برا. هي مستكنة. الله عليك. المشوي تبعهم شو بيتميز؟ بعد ما يطلعوه من الشوايه بحطوا له صوص خاص فيهم. اسم المحل قصة مذاق، موجود بالروابي. شيء انو انو بخليك تستكن. شوف على الرواق. لك شوف يعني انا عريشك حريش. بوسه حبيبي القلب. حبيبي. اشتقنا لهي الاكلات بعد رمضان، كل عام وانتم بخير. وين ما وين، حياكم الله.